بس انا اعتقد في هذا الفترة انكسر، هذا اخر شيء. يعني اكو من عرب السنة والعرب الشيعة يجونا. يجون، هو يقول لك كل شيء ما اريد عندك، انا انتخبك لان سامع عنك انت كذا كذا كذا. فهذا شيء صحيح وصحي يعني. ولا باس انه الكرد، وانا اقول لهم، اقول ذنبي برقبتكم، لا تعطوني صوت تعرف عني شيء مو زين، ومبري الذمة تعرف عني شيء مو زين، روح احكيه. يعني اذا انا مسوي مو زين، شنو اللي خش بجيبك حتى ما تحكي؟ روح احكي، وانا يعني ما احكي، عندي شيء روح احكي حتى لا ينتخبون. الكرد انا اقول لهم يعني كل يعني خلينا نقول طب بيوتهم شيء، اي مرشح تشوفه لائق انه يشتغل لك روح انتخبه، ما لك علاقة ابن عمي ابن خالي، عوفوا الموضوع هذا معيب. معيب كلمة ابن عمي ابن خالي، والله هذا قرايبي هذا عشيرتي، هذا كلمة ما يجوز نقولها. انتخب اللي يشتغل لك وخلي صوتك هذا امام الله وامام نفسك مرتاح به. انطي صوت مرتاح، ما ترتاح لحد لا تعطي صوت، اقعد بالبيت، وهذا الدستور يسمح لك.